Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. إفريقيا قداه تبدلت. كياستك صغيرة ولات شوارع واسعة وقناطر في كل شيرة، وطرق السيارة متاعك لا تفرغ لا ليل لا نهار. بريك ماشي ويعلى، والعيشة فيك ماشية وتحلى. في كل ما تتمنى النفس وتعشق العين. مستقبل ولادك مضمون ونساك وصلوا لأعلى المناصب. المؤشرات الكل تبشر بالخير، وجوك ينبض حركة وطاقة وأمل كبير. إفريقيا القارة اللي عندها أسرع نمو اليوم في العالم، وما تنجم كان تزيد تتحسن، ما تنجم كان تزيد تقدم وتوصل لأحسن المراتب. احنا أولا إنرجي عندنا أكثر من 1000 محطة في 17 دولة إفريقية، ونعرفوا قداه طموح القارة السمراء كبير. عملوا علينا باش نكونوا ديما معاكم باتجاه المستقبل. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. برشا كراه بسنة منهم دي موديل موريس جاراج ام جي نجمت نسوقهم تقريبا الكل، الام جي 3 6 اش اس، حتى من الموديل 100% الكتريك لا زد اس. اما بقى موديل مازلت ما قدمتوش وحبيت نجربه قبل ما يوفى العام، هو سيت ام جي 5 نوتر اسي دو جور. كراه بام جي ملي وصلوا تونس تعرفوا برابور كاليتي بري باهي كيما قلت لكم، كراه بصحاح فيابل. وكي نغزروا الموديلنا اليوم نحسوه صحيحه ما تنشوفوه بعد شويه يعطي على الكياس. الام جي 5 تابع الجروب سايك اللي شري من عند بي ام دبليو الماركه روفر جروب قوي دونك، والموديل هذا موجود عندهم شي لا مارك روي، هذاك علاش ما عندوش لي ميم كود ستيليستيك. برشا كروم نيفو لي زونتي برويار، هوني لوتال كالندر زاده بالخطوط هذم اون كروم تعطي شخصيه قويه للام جي 5. تقولش عليها دايره بالاضويات بين بعضهم هوني افيك اون بيل سيناتور لومينوز اون سي. ومالتالي زاده عندنا دو كروم بالبار هذه اللي جايه في وسط الاضواء مزيانه ياسر، مخدومه بدقه افيك ان اريير اسي سبورتيف. والبارتي التيلانية أنا تعجبني خاطر أول حاجة مزيانة، ثاني حاجة مش سهل في الكراهب هذم تيب تريكور يخدموا كهرباء إكيليبري. الكراهب تريكور هما من 3 بارتي. ألوغ نلقاو البارتي القدامية هوني وين موجود فيها الموتور، البارتي الوسطانية وين نلقاو لابيتاكل الداخلاني، والبارتي الثالثة دونك وين موجود المال. هوني كل شيء ماشي مع بعضه، ما نحسوهاش زايدة حتى طرف، سي بروبورسيونيل. Alors le positionnement تاع الام جي 5 مش سهل، كي نغزروا السومه تجي في الكاتيجوري تاع لي كيا ريو سودان ولا تويوتا ياريس سودان، اما كي نشوفوا الكبر نتاع كرهبتنا تجي في الكاتيجوري اللي من بعد الاكبر وين نلقاو لي كورولا سودان اي ميغان سودان. دونك عندها لي زافونتاج تاع ان برلين في لي ديمونسيون بسوم نتاع كرهبه تريكور.
أورو ريبار كار سيرفيس، خدمات صيانة وتصليح لجميع أنواع السيارات. أكثر من 26 نقطة خدمات في كامل تراب الجمهورية. أسعار مناسبة وعروض على كامل العام. أورو ريبار كار سيرفيس، la confiance ça s'entretient. Euro Répar تقترح عليكم 4 types de balais essuie-glace, les balais plats, les balais traditionnels, les balais conventionnels et les balais arrière. في أورو ريبار نحرصوا على جودة المواد المستعملة من عند لي فورنيسور باش نضمنوا ان فونكسيونمون دو بالي بأقل صوت وكاليتي ديسوياج ممتازة. Euro Répar Car Service تحرص على سلامتكم وتقدم لكم لو كونساي دو لا سمان. باش نشدوا الكيس اون توت سيكوريتي لازم تكون عندنا اون بون فيزيبيليتي خاصة في الشتاء وفي الليل. اورو ريبار تنصحكم باش تتفقدوا اضواء الكهرباء ونظافتهم وتتاكدوا زاده لي لي زامبول الكل يخدموا. باش يكون الكيس واضح وما نقلقوش غيرنا نتفقدوا ارتفاع الاضواء الاماميه وبالطبيعه ما ننساوش لي زيسوي غلاس. الاخر شهر ديسمبر اورو ريبار تقترح عليكم 15% remise على لي بومب او، les kits et courroies de distribution, les courroies accessoires et les liquides de refroidissement. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. لو بور مخدومه برشا، نلقاو على التابلو دو بور الجلد هذا فاسون كوير، وهوني موجود ليكرون الانتيغراسيون هايله، يظهر كبير برشا خاطر دايره بيه البارتي هذه الكل وين نلقاو الفلس نتاع الكليماتيزاسيون ونتاع ليكرون زاده، وكبير كوميم 10 بوس نلقاو فيه لي فونكسيون تاع الكليماتيزاسيون، لورديناتور دو بور بالطبيعه اندرويد اوتو وابل كار بلاي افيك اون اوبسيون ماهيش اون اوبسيون ان ايكيبمون. اول مره نشوفوا عندنا اون بريز يو اس بي سبيسيال اندرويد اوتو اي ابل كار بلاي كيما تنجموا تشوفوا افيك ان لوغو سبيسيال. موتوريزاسيون باهيين، الام جي 3 عندها اقوى موتور في الكاتيجوري نتاعها كيما الام جي 5، هوني عندنا 120 زيله. لا موتوريزاسيون 1 لتر 5 معروفه، اما هوني عندنا لا تكنولوجي نت بلو اكثر قوه وفي نفس الوقت تستهلك اقل. القوه عندنا دونك 120 زيله، وللاستهلاك اون كونسوماسيون موين باهيه 5 لترات ونص. ماكسيموم نتاع كهربتنا اليوم 180 كيلومتر في الساعة، ومش برشا ما حاجتناش بأكثر للسياقة عادية. بوات مانيوال
5 vitesses ou la boîte automatique la version luxe كيما هوني très confortable et assez réactif الحقيقة قريت عليها اللي ساعات تبدا ناقصة في الرياكتيفيتي في الكوتي سبورتيف بالطبيعة الكهرباء ماهيش اون سبورتيف وما نجموش نبداو عندنا كل شيء في نفس الوقت ونطلبوا منها كل شيء. الكهرباء هذه اون فاميليال تخمم قبل كل شيء على الراحة موجودة. لا فيابيليتي زادة نتاع لي بواط et les moteurs MG موجودة زادة. لي موتوريزاسيون تاعو ان دو لور بوين فور. الماركة MG عندها تقريبا 4 سنين ملي وصلت السوق التونسية ما لقينا حتى ديفو ميكانيك. دونك قلنا راحة فيابيليتي ايكونوميك موتورنا نت بلو باش يوصل للنتيجة هذه. لي بارامتراج نتاع البواط دو فيتاس اي لي شونجمون دو رابور ما ينجموش يبداو سبورتيف ما كانش نوليو ياسر نستاهلكم. واللي حاب الكونديت سبورتيف نجمو نحيو المود اوتوماتيك ونحطو البواط اون مود سيكونسيال يعني مانيوال نتحكمو احنا في لي رابور ساهل برشا ندزوها على اليمين. كي نطلعوا الفيتاس نطلعوا الرابور وكي نهبطوا الفيتاس نطيحوا الرابور نتحكموا هكا احنا في لي شونجمون دو فيتاس وقتها تجاوب فيسا وتكونسومي فيسا زاده تكونسومي اكثر. Pour les options et l'équipement اللي حكيت لكم عليه عندنا beaucoup d'options de sécurité active فلوتاج الكل في الكل et de la sécurité passive زادا كيما الكاج دو سيكوريتي اللي دايره بالابيتاكل واللي مخدومه en acier haute résistance. عندنا زادا des airbags rideaux يعني ماشيين على طول السيرفاس فيتري كي الريدوات en cas de choc latéral وبالطبيعه des airbags frontaux قدام السائق والباساجير. من ناحية الأسوام أهم حاجة 3 فينيسيون موجودين في تونس كونفور بلس ولوكس بواط اوتوماتيك الوحيدة اللي عندها البواط اوتوماتيك. سوم الام جي 5 يبدا ب 53 مليون و950 دينار ويحسبوا 65 مليون و950 دينار للفيرسيون لوكس بواط اوتوماتيك. Alors MG عندها سيرفيس ابري باهي القطايع موجودين والريزو تاع ام جي موريس جاراج في تونس كبر في 2020 موجودين بالطبيعه في تونس ولاو موجودين في سوسه زاده ومن البارح في صفاقس وين تنجموا دوك تكتشفوا لونسومبل دو لا جام ام جي اون جام ريش 5 موديلات دي اس يو في كرهبة اصغر واكبر منهم سي ام جي 5. الحلقة هذه وفات إن شاء الله عجبتكم. نشكركم برشا اللي تتابعونا كل جمعة وأنا نعطيكم دوك موعد الجمعة الجاية نفس الوقت نفس القناة pour un nouvel essai. Salut. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. اورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.